اسمعني يا هشام ابو سليمان، انا بقول انه شوقي شاهين هو ابو بكر البغدادي تبع داعش. طب انت ليه عم تحكي هيك؟ لانه طريقته بالقتل هي ذاتها، غدر، اعدام، دم وين ما كان. بس انت ما ضروري تحكي هيك. لازم احكي هيك واكثر، لازم الكل يحكي مثلي، ممنوع الواحد يحكي الحقيقة بقى. لك خلص بلا هبل، حاج تحكي. خلص بحيتي صوتك بعد ما بلشنا تصوير. هي المخرج. والله؟ ايه الو، معك شوقي متى؟ انا طالب ساندويش كفته، وين صارت؟ تالا شو طالبه انت؟ طاووق. تالا طالبه طاووق. ايه مخرج؟ لا حساب يضل حامل هالحبل، اصلا انا ما عارف لشو حافلته. فكركم يخوفوني بس غلطانين. هيدا حيكون اطيب من راس النيفا. اليوم بحط عليه صلصه ورز ويا عين. شو عم ببيعوا جاه بربره؟ ايه والله عم ببيعوا جاه بربره. شو عم تعملي انت هون يا زهرة؟ حنسهر سوا الليلة انا وياكي؟ فكروا يفزعوني تعال هون. سلمي لي كثير على شوقي شاهين. تعالوا هون. فكروا تخوفوني. تعالوا هون. فكروا تخوفوني. عم بفزعوني بس ما زبطت. فارة! لا يا مخرج، نحن ما اتفقنا على فارة، ما اتفقنا على فارة. شو هالصوت؟ شو هالصوت؟ قلي شو هالصوت؟ ليش عم تغير الحديث؟ دخلك؟ مش ملاحظ حالك سيجارة ورا سيجارة؟ كم 100 علبة صرت شارب بهالمسلسل؟ ليش عم تغير الحديث؟ قولي ليش ما بدك تنامي معي؟ ليش؟ ليش عجل جاوبيني احسن ما اقتل حالي، ليش ما بدك تنامي معي؟ بحس اني ما رح انبسط معك. فشرتي! فشرتي، رح اقتل حالي عم بقول. بحس انك رح تكون بارد معي. فشرتي! رح اقتل حالي. بحس انك رح تكون مثل البلاطة، ناشف جامد. رح اقتل حالي عم بقول لك، فشرتي فشرتي، رح اقوص حالي. دخلك؟ لو بتترك هالسيجارة من ايدك، كنت بفكر شي يوم من الايام اني نام معك. شو خصها سيجارة؟ هلا انت ما بدك تنامي معي لانه خايفة ما يعجبك ريحة تمي؟ لا، ما انا بدخن اكثر منك. شو خص السيجارة لكان؟ ليش ما بدك تنامي معي؟ خايفة ما يكون سيجار صغير؟ No, size doesn't matter. فإذا ليش ما بدك تنامي معي؟ شو دخل السيجارة؟ عجلي خبريني ولا رح اقتل حالي. ما بدي نام معك لأنه التدخين يؤدي إلى العجز الجنسي. كان لازم جيب غير علبة تبع السرطان. بدي أقوص حالي. أصلا القعدة معك ما بتسلي. إيش بك شي بعقلاتك؟ معقول راسك الزلمة مات بين إجريك وانت قاعدة تبردي ضفيرك؟ آخر همي أنا لما جيت على هيدا المسلسل قررت أني أطلع ملكة جمال الضفير، فملاحظة بكل مشهد بحرك إيدي قدام وجهي وقدام الكاميرا، قلت بركي بعد ما يخلص هيدا المسلسل بيطلع لي شي دعاية مانيكير أو شي. أخ دخت من شو؟ ما بعرف، يمكن من الشوب. please بتدوري ال AC. ولك وين في AC ونحن بمسلسل كتير قديم؟ والله هيقولوا لكارلوس عزار يلي تيابه كلهم اخر موضة، او شو وقفت علي؟ عم صدق ياي عم دوخ كتير، عم دوخ كتير، please قومي خديني على المستشفى. لك شو نسيتي انه نحن على جزيرة ما في مستشفى هلا؟ يا الله بتعرفي كتير دايخة وحاسة انه منشف جسمي. ناوليني ناوليني هالقنينة please خليني اشرب. Please please. Ouch، ليك طعمة هالمي ليش هيك؟ ليك ريحتها مثل ريحة الله لا. حضرتك قلتي لك اعطيني قنينة المي، شو اعطيتيني؟ ليش هيدي قنينة شو؟ هي قنينة شو؟ هي قنينة الأسيتون. لا لا بلا لك بلا قنينة شو قصدك؟ خلي ضفيري مبينين. لا. بريجيت، ليه مدمعة وعيونك عم يعملوا هيك؟ شو عم يعملوا؟ مثل كأنه رايحة فيهم كبسة الفلاشر. عم حاول اعمل شوربة بصل وما بعرف شو بحطوا لها. هلا سنات البصل. بس انتبه، البصل اوقات بيعمل حساسية. لا انا ما عندي حساسية على البصل، انا عندي حساسية على شيء ثاني. على شو؟ عقصة البرغشة. لكن انتبه. شو في؟ في برغشة على صنديحتك، اقتليها قبل ما تعقصك. وين؟ على نص صنديحتك. ما شفتها. transparent، ما فيك تشوفيها، اقتليها قبل ما تعقصك. اقتليها. دم؟ دم، ايه في كثير دم. دم؟ في كثير دم هون، ليك الدم، ليك الدم، ليك الدم. عقصتني؟ ايه دم، كله دم هيدا، كله دم، زق دم، زق دم، زق دم اللي بتمك. ايه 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 اقتلي دم، دم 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 دم. بدها شوية بهارات بس. يا جماعة مش ملاحظين انه كلنا متنا وبعد ما عرفنا مين شوقي شاهين؟ مزبوط مزبوط، مين يلي موترنا كل هالمسلسل وما عرفنا مين شوقي شاهين؟ مين شوقي شاهين؟ انت شوقي شاهين؟ انت شوقي شاهين؟ انت شوقي شاهين؟ انا لا. مين القاتل يا جماعة؟ بدنا نعرف مين القاتل يا جماعة. مين القاتل؟ مين القاتل؟ مين القاتل؟ مين القاتل فينا؟ أنا القاتل. أنت القاتل؟ أنت شوقي شاهين أو جورج شلهوب؟ لا هيدا ولا هيدا. مين؟ أنا حنا غريب. شو؟ حنا غريب؟ أعطوني السلسلة! اطلعوا السلسلة! بدي السلسلة! لا 10 عبيد صغار ولا 10 عبيد صفار! أنا بفرعني معي يا خيي، بدي سلسلة ولا سلسلة. لك لو 3 4 مليون لبناني بده يكونوا 20 70 مليون، أنا بدي سلسلة. كرول السلسلة، كرول السلسلة، كرول السلسلة. عدو. 11 عبيد صغار. 10 عبيد صغار حبوا يمثلوا شي نهار، كتير سلبي في 6 ناقصهن 4 صغار. 6 عبيد صغار السادس منهن طار، حادث عالموتوسيك عطريق المطار. 5 عبيد صغار حبوا يدقوا مسمار، الخامس دق رفيقه وصابوا بالمنخار. أربعة عبيد صغار ظهروا تاني نهار، الرابع حب يفنتر قصوا بالمنشار. تلاتة عبيد صغار سهروا سوا بالدار، تالت عم يتعشى تشردق بالبوشار. في اتنين عبيد صغار حبوا يروحوا مشوار، تاني راحوا بيضاتو من لبطة الحمار، وحدو لحاله صار بجم تمو سيجار. هيك عملوا فينا نبيل وجسكار، 10 عبيد صغار نهاية من الأسرار.